وتشرف فرع وزارة البيئة والمياه والزراعة بمنطقة القصيم ممثلا بإدارة الثروة الحيوانية باستقبال الفريق الميداني من الخطة الوطني لتحسين إنتاج قطاع الماشية بالمملكة، وذلك لتنفيذ برنامج تدريبي على أجهزة السونار للأطباء البيطريين والمساعدين البيطريين في المكاتب والوحدات والإدارات التابعة للفرع على تشخيص الحمل والأمراض التناسلية واستخدام السونار. التربية الحديثة النموذجية يستخدم فيها التقنيات الحديثة، صار عنده إنتاج متوازن معلوم الوقت حتى قليل النفوذ. اشتمل التدريب على جزء نظري وجزء عملي تطبيقي على الحيوانات المختلفة. وفي ذلك نثمن جهود وكالة الثروة الحيوانية بالوزارة ممثلة بالخطة الوطنية لتحسين إنتاج الماشية تحسين على رفع كفاءات وقدرات المختصين التي تسهم بشكل مباشر على الثروة الحيوانية بالمملكة.